ازاي يا جدع؟ ازاي السيسي واردوغان يسلموا على بعض؟ حصل ازاي ده وامتى وفين؟ اللي حصل ده، الصورة اللي قدامكم دي حصلت في قطر بدعوة من الأمير القطري. السيسي يحضر افتتاح كأس العالم. طبعا يقابل مين هناك؟ أردوغان، ويقابلوا بعض ويسلموا على بعض وتحصل قمة بينهم ومقابلة. طبعا ده دليل ان في حاجات جاية، والمصالحة بين مصر وتركيا جاية في الطريق، زي ما حصل بين مصر وقطر بالظبط. اللي حصل ده يعلمنا ان مفيش في السياسة عدو دائم، ومفيش صديق مستمر. يعني ممكن يبقى صديقك امبارح النهاردة يبقى عدوك، وممكن عدوك امبارح يبقى النهاردة صديقك. فالسياسة ما فيهاش يعني عدو دايم. ولا بقى حد يقول الكلام الإعلاميين اللي كانوا بيقولوه دول، كانوا بيمولوا الإرهاب، ودول قتلوا ولادنا في سينا وبيساعدوا الإخوان. هو في النهاية حطوا إيديهم في إيد بعض. كل الناس بقى اللي قالت غير كده وكانت بتهاجم ده والطرف ده والطرف ده، شكلكوا إيه دلوقتي؟ دلوقتي السياسة احنا اتفقنا إن الدولتين تقريبا كده هنقول العلاقات بدأت ترجع تاني وهترجع تاني. لكن هنخرج بحاجة بقى لازم تاخدوا بالكم منها كويس قوي، ان الاعلام المصري عرفنا ان هو اعلام مأجور. كان بيهاجم قطر بأوامر وتركيا بأوامر. طبعا لما هتحصل مصالحة مفيش حد هيفتح بقه ولا هيهاجم تركيا تاني. نفس اللي حصل بالظبط مع قطر، ونفس الكلام برضو في الناحية التانية. الإعلاميين الإخوان اللي في تركيا محدش فيهم هيقدر يفتح بقه، لأن هيبقى في مصالحة، فبالتالي في أوامر ما تتكلموش عنه وما تحكوش عنهم. والكلام ده كله يحصل، وتعرفوا إن ده كله شغل سياسة، وكل الإعلام ده كله موجه لينا احنا عشان يغسل دماغنا ويوجهنا لناحية معينة كل طرف عايز ياخدك فيها. المهم في الآخر إن أنا سعيد طبعا ومبسوط بإن يحصل مصالحة بين مصر وتركيا زي قطر، لأن في استفادة كبيرة جدا للدولتين من عودة العلاقات دي، لأنها مش في صالح الاتنين أصلا من الآخر، سواء علاقات اقتصادية أو سياسية أو غيره. مهم جدا إن احنا نتفق احنا وتركيا مع بعض، خصوصا في الملف الليبي أو في ملف البحر المتوسط وغاز المتوسط، وكتير من الملفات التانية في سوريا والعراق وغيره. فده في صالح المنطقة كلها، بالإضافة لمصر وتركيا طبعا كعلاقات طول عمرها كانت أخوية بين مصر وتركيا، والإخوان هم اللي بوظوها.